السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة الدروس الخاصة بالاستعداد للامتحان الجهوي. درسنا لهذا اليوم بعنوان الاستفهام. محاور هذا الدرس هي تعريف الاستفهام، أدوات الاستفهام، الوظيفة الدلالية لأدوات الاستفهام، والمعنى الحقيقي والمعنى الاستلزامي للاستفهام. أولا، ماذا نعني بالاستفهام؟ تأملوا معي هذه الأمثلة. متى اكتشف الإنسان الهاتف؟ هل تملك حاسوبا شخصيا؟ أين يوجد مصنع السيارات؟ ما الجامع المشترك بين هذه الأمثلة؟ الجامع المشترك هو أن السائل هنا يطلب معرفة معلومة، ففي المثال الأول يرغب في تحديد زمن اكتشاف الإنسان للهاتف، وفي المثال الثاني يرغب السائل في معرفة هل صديقه مثلا يملك حاسوبا شخصيا، وفي المثال الأخير يريد السائل أن يعرف مكان وجود مصنع السيارات. إذن هذا ما يسمى بالاستفهام. إذن هو أسلوب إنشائي نعني به، هو أسلوب إنشائي طلبي، يعني نطلب به، نعني به طلب معرفة شيء لم يكن معلوما وقت الطلب، أي أنني لا أعرف معلومة وأريد معرفتها. إذا تأملنا الكلمات المسطر عليها في الأمثلة فهي عبارة عن أدوات الاستفهام، وهي تنقسم إلى نوعين: أسماء مثل متى وأين، ونضيف أيضا لماذا، كيف، إلى غير ذلك من أسماء الاستفهام، ثم الحروف مثل هل والهمزة. إذا نمر إلى الوظيفة الدلالية لهذه الأدوات. إذا قلنا قبل قليل أن الاستفهام هو طلب معرفة معلومة. إذا السائل يسأل وينتظر إجابة. إذا نجيب نحن عن هذه الأسئلة. هل تعرف معنى النقل التكنولوجي؟ كيف سنجيب؟ سنجيب بنعم، ويمكن أن يكون الجواب أيضا لا. أتعرف معنى التنمية الذاتية؟ نعم أو لا. نمر إلى المجموعة الثانية: من قام بالثورة التكنولوجية ومتى؟ إذا سيكون جوابنا أوروبا هي التي قامت بالثورة التكنولوجية. ومتى قامت بهذه الثورة؟ قامت بها في القرن العشرين. أثورة ثقافية وقعت أم ثورة تكنولوجية؟ إذا سنجيب ثورة تكنولوجية، ويمكن أن يكون جوابنا أيضا ثورة ثقافية. إذا تأملنا أمثلة المجموعة الأولى وأمثلة المجموعة الثانية نلاحظ أن الإجابة مختلفة. ففي المجموعة الأولى كان الجواب بنعم أو لا، في حين أن المجموعة الثانية كانت الأجوبة بتحديد وتعيين الجواب. إذن عندما يكون الجواب بنعم أو لا يسمى استفهام التصديق، أما عندما يكون الجواب بالتحديد والتعيين يسمى استفهام التصور. وإذا تأملنا الأدوات الاستفهام الموظفة في المجموعة الأولى سنكتشف أنها عبارة عن حروف. إذا حروف الأسماء تفيد استفهام التصديق التي هي هل والهمزة. وفي المجموعة الثانية الأسماء مثل من، متى، أين، لماذا، كيف، جميع أسماء الاستفهام تفيد التصور. لكن تأملوا معي حرف الهمزة، ففي المجموعة الأولى أفاد التصديق، لكن في المجموعة الثانية أفاد التصور. لكن هناك طبعا اختلاف بين المثال الثاني في المجموعة الأولى والمثال الرابع في المجموعة الثانية، وهو وجود المعادل أم. إذا القاعدة تقول أن حرف الهمزة يفيد التصديق إذا كان طبعا الجواب بنعم أو لا، ويمكن أن يفيد التصور شريطة وجود أم، والتي هي المعادل أو تسمى المعادل. إذا نستنتج أن الاستفهام أو أدوات الاستفهام تنقسم إلى نوعين: حروف مثل هل والهمزة وتفيد التصديق. وماذا نعني بالتصديق؟ عندما يكون الجواب بنعم أو لا فالاستفهام هنا استفهام تصديق. أما الأسماء فهي متعددة مثل متى للزمان، أين للمكان، لماذا للسبب، كيف للحال، ما لغير العاقل، من للعاقل، أيانا، أي، إلى غير ذلك للتحديد والتعيين. إذن جميع الأسماء
تفيد التصور، وقلنا أن التصور هو تحديد وتعيين الجواب. فعندما أقول أين وضعت الكتاب، يعني وضعت الكتاب فوق الطاولة مثلا، فهذا تحديد لمكان وضع الكتاب مثلا. لكن كما قلت هناك ملاحظة مهمة، أن حرف الهمزة قد يفيد التصور شريطة وجود المعادل، لكن إذا لم يكن المعادل الذي هو أم، فأكيد سيكون حرف الهمزة يفيد التصديق. إذا نمر الآن إلى الاستفهام الحقيقي. تأملوا معي هذا المثال. قال الأب لابنه: متى موعد الامتحان؟ هل هذا استفهام حقيقي؟ أكيد. لماذا؟ لأنه السائل هنا يرغب في معرفة معلومة يجهلها وقت الطلب. إذا الأب يجهل موعد امتحانات ابنه مثلا، سواء تعلق الأمر بامتحان جهوي أو البكالوريا، فهو لا يعرف تاريخ الامتحان. إذا هنا يسأل وينتظر جواب. إذا هذا الاستفهام يسمى استفهام حقيقي. شرطه الأساسي أن السائل يجهل أو يريد معرفة معلومة يجهلها وقت الطلب، لا يعرف مثلا شيء ويريد أن يسأل عنه. تأملوا معي هذا المثال. قال تعالى: أليس الله بأحكم الحاكمين؟ هنا الله عز وجل يعرف الجواب أكيد، ولكن هل يسأل وينتظر جواب؟ لا، أكيد. إذن هو استفهام ليس حقيقيا، والاستفهام ليس الحقيقي يسمى غير حقيقي أو مجازي، ويسمى أيضا الاستفهام الاستلزامي. فالله عز وجل هنا ماذا يريد أن يوصل لنا من خلال هذا الاستفهام؟ يريد أن يثبت ويقر بأنه أحكم الحاكمين. إذا المعنى الذي أفادته هذه الآية هو الإثبات والإقرار. نعم، نلاحظ أن السؤال هنا منفي: أليس الله بأحكم الحاكمين؟ ونحن نعلم أن السؤال عندما يكون منفيا يكون الجواب ببلى في حالة الإثبات، وبنعم في حالة النفي. فقط هذه من أجل الاستفادة فقط. إذن نتعرف على معاني جديدة أخرى للاستفهام. تأملوا معي هذه الأمثلة. ما كل هذا الجهل بالتقنية الحديثة؟ ما المعنى الذي أفادته هذه الجملة؟ إذن هنا هل السائل يسأل وينتظر جواب؟ أكيد لا. عندما نرى شخص مثلا لا يعرف استعمال الهاتف النقال أو يجهل استعمال بعض الأدوات التكنولوجية الحديثة، فنقول له: ما كل هذا الجهل بالتقنية الحديثة؟ إذا المعنى هنا معنى التوبيخ. نمر إلى المثال الثاني، معنى الاستهزاء: أتستعمل التكنولوجيا في الهدم بدل البناء؟ إذا عندما نقول لشخص مثلا يستعمل التكنولوجيا في أشياء سلبية وليس في أشياء مفيدة، فأقول له: أتستعمل التكنولوجيا في الهدم بدل البناء؟ أكيد أنا لا أسأل ولا أنتظر جواب، ولكنني أوبخه لأنه يستعمل التكنولوجيا في أشياء سلبية وليس أشياء إيجابية. يقول الشاعر: هل من يعيرني جناحه لعلي إلى من تؤطره؟ إذا ما المعنى الذي أراد الشاعر إيصاله هنا؟ هل يسأل وينتظر إجابة؟ هل يمكن أصلا لشخص أن يعير شخصا آخر الجناح؟ الأجنحة هي للطيور، الإنسان لا يملك أجنحة. إذا المعنى هنا معنى التمني. وسأريكم إن شاء الله في الجزء الثاني من الدرس في التمارين التطبيقية بعض الحيل التي تمكنكم من الوصول إلى معاني الاستفهام، كما شرحت ذلك سابقا، كما فعلنا ذلك سابقا في درسي الأمر والنهي، يعني بعض الحيل التي يمكن من خلالها أن تتوصلوا إلى المعاني الاستلزامية أو الدلالات الاستلزامية. فمثلا هل من يعيرني جناحه، فإذا صح استبدال أداة الهمزة مثلا، يعني أداة الاستفهام بليت وصح المعنى، فأكيد سيكون المعنى هو معنى التمني. إذا نستنتج أن الاستفهام قد يخرج عن معناه الحقيقي. متى يخرج الاستفهام عن معناه الحقيقي؟ عندما يختل شرط عدم معرفة المعلومة. فعندما نسأل ويكون هدفنا معرفة معلومة نجهلها يكون استفهام حقيقي، لكن إذا اختل هذا الشرط نكون أمام استفهام استلزامي. ودلالات الاستلزامية متعددة تفهم من سياق الكلام، مثل الإثبات والإقرار،
عندما أقول مثلا ألم أشرح لكم الدرس، يقول مثلا الأستاذ للتلميذ ألم أشرح لكم الدرس وأفسر لكم الأمثلة. أكيد الأستاذ هنا لا يسأل وينتظر جواب، فهو يريد أن يثبت ويقر أنه بالفعل شرح الدرس وأنجز مثلا التمارين. أيضا تمني، متى تعود أيام الطفولة؟ فهنا أتمنى أن تعود أيام الطفولة. هناك أيضا السخرية، كأن أقول لشخص مثلا هل هذا هو الكتيب الذي كنت تفتخر به؟ فأنا أسخر وأستهزئ من كتابك. هناك معاني أخرى كالتعظيم، كالتعجب، إلى غير ذلك. هذه المعاني كلها سنشرحها إن شاء الله بالتفصيل في تمارين تطبيقية. وبهذا نكون قد أنهينا درسنا لهذا اليوم. موعدكم إن شاء الله مع التطبيقات، وهذه التطبيقات بإذن الله ستكون مقتبسة طبعا من امتحانات جهويات سابقة لتكون الاستفادة أكثر. ودائما في انتظار ملاحظاتكم وتعليقاتكم. وإن أعجبكم الفيديو طبعا لا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم لتعم الفائدة. وأستودعكم الله وبالتوفيق.